Hello، هذا اول فيديو لي لليوتيوب. صراحة قاعد ضايج، ما عندي شيء اسوي، فقررت انه افتح قناة. صراحة ما اعرف راح تكون بخصوص طبخ او حياة يومية. انا مصطفى، ساكن لوحدي باسطنبول، فعلى الاغلب راح تكون فيديوهات طبخ او تعليم طبخ. طبعا اكيد انا مو شيف، بس من السبب انه احب اطبخ قررت انه افتح قناة، هماتين على مود الضوجة وهماتين على مود انه انشر شيء. وبنفس الوقت حبيت انشر هذا الفيديو على مود ورا كم سنة اتذكر شنو كانت البداية وشنو اول فيديو وشنو هذا اليوم بالتحديد اللي خطر ببالي اسوي هيك شغلة. طبعا اكيد هاي اذا استمريت، مو انه ورا يوم يومين بطلت او اساسا هذا الفيديو ما مسحته. فان شاء الله واحد راح يتعرف على الثاني. طبعا ما اعرف اذا القناة راح تنجح او تفشل، او اساسا لان حتى ما اعرف اصور شخصيا، الي ما اعرف اخذ صورة، ففجأة تكون قاعد وتقرر انه يلا خلي نفتح قناة. هذا الشيء جدا يعتبر جديد بالنسبة لي وحماس، لان انا من النوع اللي جدا مبتعد عن مثل ما نقول ال social media. حتى بالحياة اليومية انا ما انشر، ما عندي تواصل، ما عندي تفاعل. متابعيني يمكن على انستغرام 20، يعني هيك قليل، ما عندي حياة social media. فمن أول مرة فجأة أقرر إنه يلا خلينا نفتح قناة يوتيوب، حياة يومية أو طبخ، ما أعرف شنو راح تكون، احتمال تكون mix من كل شيء. فإن شاء الله راح نشوفكم فيديوهات ثانية. واحد يتعرف على الثاني، واحد يتعرف، مو واحد يتعرف على الثاني، بس يعني أنا أقصد ان شاء الله بالايام الجايه راح ابلش انشر، واتمنى من عندكم اكيد دعم واشتراك. ما اعرف على شنو، معلوم انه ما ناشر شيء. وها هي، طبعا متوتر وخجلان، و bye bye. ها، واكيد ثواني. تعال. واكيد راح اراويكم الجهاز. هذا اول ابنائي، راح يشوفوك هواية هواية هواية.